اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعد علينا شهر رمضان وعيدنا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في خير وعفو وعافية منك. اللهم من سبقنا إليك ممن شهد معنا صوم رمضان وعيدنا في عامنا الذي مضى ولم يشهده في عامنا هذا، فاللهم أنزل عليه في قبره الضياء والنور والفسحة والسرور، وارحمهم يا رب العالمين، ونور لهم في قبورهم ووسع لهم فيها، واجعلنا وإياهم من المقربين لديك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.